السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أصدقائي المتابعين قناة تعليم أونلاين. إن شاء الله النهاردة أول حصة في برنامج الميكس كرافت، وده أحسن برامج الاستوديو اللي موجودة، وده برنامج جميل جدا لإنتاج الصوت وتحسينه وإضافة عليه مؤثرات صوتية، وبيستخدمه المطربين والعازفين في إنتاج أعمالهم الفنية. إن شاء الله هنتعلم إزاي في البرنامج ده حاجات كتير جدا نقدر نستفيد منها في أعمالنا جميعا إن شاء الله. هنا إن شاء الله هنتعلم في أول حصة إزاي نسجل صوتنا على البرنامج، وإزاي نضيف عليه مؤثرات صوتية ونحسن الصوت، وإزاي نمسح الضوضاء اللي موجودة في الصوت. ده واجهة البرنامج. هنا على الشمال بيبقى فيه تراك أول وتاني وتالت وهكذا. التراكات دي كلها احنا ممكن نستخدمها في اضافة اصوات، يعني ممكن نسجل صوتنا ويبقى في خلفية ورانا ورا الصوت اللي احنا سجلناه، وخلفية تانية وتالتة وهكذا. طبعا الموسيقيين بيستخدموا الالات الموسيقية بأورج، عود، طبلة، درامز، جيتار. كل تراك من ده آلة، وكل الآلات دي بتشتغل مع بعض في وقت واحد في زمن معين، وتنتج العمل الفني بشكل اللي احنا بنسمعه. وان شاء الله هنا هنسجل صوتنا في البرنامج ده في اول حلقة، ونضيف عليها مؤثر صوتي ونحسن الصوت ونمسح الضوضاء اللي موجودة في الصوت. في التراك الاولاني بيبقى مثلا هنا شكل الكيبورد بتاع الاورج ده، الانغام اللي موجودة اللي متسجلة في البرنامج، والمزيكا. طبعا احنا مش هنستعرض ده دلوقتي خالص، انما هنسجل صوتنا. وازاي هنعرف نسجل صوتنا على البرنامج؟ بنيجي هنا على التراك، في اي تراك هنا، وبنقف كليك يمين وندوس انسيرت تراك ونختار الاختيار الثالث. بينزل لنا تراك خاص بتسجيل الصوت من خلال البرنامج. زي ما حضراتكم شايفين ان الصوت كل ما بتكلم الاشارات بتطلع وبتنزل، لو سكت هي هتنتهي خالص، ولو اتكلمت بتطلع بالشكل ده. وكده انتهت وما عادش بتطلع لان انا وقفتها، وكده اشتغلت تاني. نبدأ نسجل ونشوف ازاي هنضيف مؤثرات صوتية على التسجيل اللي احنا عملناه. بندوس هنا، بنعلمها بالشكل ده، وتبقى هنا حمراء كده. خدنا انذار للتراك ده ان هو التراك ده هيتم عليه التسجيل. وبننزل تحت هنا، بندوس ريكورد، نظبط الشاشة عشان نشوف كده تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم اصدقائي متابعين قناة تعليم اونلاين، مع تحيات اشرف عبد الله. استوب كده العمل، احنا عملنا تسجيل صوتي. نسمع مع بعض العمل ده. بنشيل هنا العلامة اللي هنا، ومن هنا بنزود الفوليوم ده، بنعليه شوية كده. الصوت هيبقى مختلف شوية، مش مشكلة، بس عشان نسمع عملي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم اصدقائي متابعين قناة تعليم اونلاين، مع تحيات اشرف عبد الله. تمام. هنا هنضيف بقى مؤثرات صوتية على الصوت، وازاي نحسن الصوت بتاعنا ونشيل الضوضاء زي ما احنا سمعنا. اولا نمسح الضوضاء. بندوس هنا دبل كليك على العمل اللي احنا عملناه، وبنيجي هنا في الاختيار ده اوديو. هنا بنختار اوديو، وهنا بنزود المسافة، مثلا نخليها 40%، وبتظهر معانا في الشكل ده كده. دي البداية ودي النهاية بتاعة التحسين الصوتي ولغي الضوضاء. فبنسحبها كده بالشكل ده للأول، والنهاية بنخليها على أول الصوت. ولازم نتأكد من الموضوع ده كويس، ان دي تبقى في البداية خالص، وده على أول صوتنا عشان ما يحصلش مشكلة والصوت بتاعنا يروح خالص. هنسمع مع بعض كل حاجة ونشوف ايه اللي احنا عملناه بالظبط، ونكبر من هنا علشان نعرف. هنا في علامة زائد وناقص، هنا بنقلل وهنا بنكبر. تمام
كده أزلنا الضوضاء من الصوت، ونبدأ نحط الإفكتات على التسجيل الصوتي اللي احنا سجلناه. من الاختيار ده بنختار إفكت، بندوس عليه، ده الإفكتات اللي موجودة عندنا. بنختار مثلا عايزين نحط ايكو، بنزود الايكو على الصوت. طبعا كل الإفكتات هنسمعها مع بعض ان شاء الله. وهنا مثلا عايزين نظبط الايكولايزر، الاوتبوت والانبوت دول مع بعض، ممكن تظبطهم كل واحد لوحده. هنا الباس وهنا التريبل بنظبط مثلا بالشكل ده مثلا، ونسمع ونشوف اللي احنا عملناه ايه بالظبط، واضافة المؤثرات تمت ازاي على الملف الصوتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم متابعين قناة تعليم اونلاين، مع تحيات اشرف عبد الله. تمام كده، اضفنا مؤثر صوتي على الصوت وازلنا الضوضاء منه ده طبعا، وسجلنا في البرنامج. ممكن طبعا نجيب صوت خارجي ونضيفه هنا في تراك تاني، ونعمل كل اللي احنا عملناه، اضافة افكت وازالة الضوضاء منه بالشكل اللي احنا عملناه بالظبط. يعني ولنفترض مثلا اللي احنا نجيب ملف صوتي نسحبه بالشكل ده في البرنامج، وبينزل في اي تراك هنا. ده الملف الصوتي اللي احنا سحبناه من بره الخارجي، وده الملف الصوتي اللي احنا سجلناه. طبعا عملنا له ميوت عشان ما يظهرش معانا. هنا نضيف عليه المؤثرات الصوتية ونشيل الضوضاء، بندوس هنا دبل كليك. هنا بنيجي تحت بنزود هنا المسافة ديت، وبنقلل عشان نشوف هو بدأ منين وانتهى فين. وطبعا تكون في البداية افضل، في بداية الملف الصوتي افضل. هو بينزلها عشوائي في الاماكن اللي هو بيقترحها يعني. وبنزود هنا المسافة عشان تبقى في بداية الصوت وبداية التسجيل الصوتي بتاعنا بالظبط، عشان ما يبقاش فيه الصوت يضيع خالص يعني. لان لو حطيناها هنا مثلا او هنا الصوت راح خالص، ما يبقاش فيه صوت ظاهر خالص. كده الضوضاء راحت. طبعا برضو هنيجي هنا في افكت ونضيف المؤثرات اللي احنا عايزينها. ممكن نضيف مثلا هنا ريفيرب، ممكن نضيف هنا ايكولايزر برضو. في كذا افكت، في كتير جدا ممكن حضرتك تشوفها وتستخدمها وتشوف المناسب للصوت بتاع حضرتك. وفي هنا برضو صدى الصوت، وفي هنا في برضو ممكن كومبرسور عشان نعلي الصوت بشكل زي ما احنا عايزين. نشوف ونستعرض اللي احنا عملناه. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اصدقائي الاعزاء، اصدقائي متابعين قناة تعليم اونلاين. اهلا بكم اصدقائي. كده تم التسجيل وتم اضافة مؤثر صوت عليه، وتم ازالة الضوضاء من المسجل الصوتي اللي احنا سجلناه، ونفذنا العمل تاني على ملف صوتي متسجل في برنامج تاني وضفناه على البرنامج. وعملنا برضو نفس الخطوات، اضفنا مؤثر صوتي وحذفنا الضوضاء منه. وبكده درس النهاردة يكون انتهى معانا. اشكركم جدا، والى اللقاء في دروس قادمة وحلقات اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.